क़ारी अयमन ईसा मिस्री साहब, अब थोड़ा सा बीच में ज़ायका चेंज करेंगे, इंशाल्लाह देर नहीं करेंगे। आदिल अल्बाज साहब तैयार बैठे हैं काफ़ी देर से। दरख्वास्त करूँगा जनाब पाकिस्तान के नामवर क़ारी रहमतुल्लाह नक्शबंदी साहब तशरीफ़ लाएँ और मुख्तसर से वक्त में तिलावत करें और उसके बाद इंशाल्लाह आखिरी शेख की हम तिलावत सुनेंगे। जनाब क़ारी रहमतुल्लाह नक्शबंदी साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. إن هو إلا وحي يوحى. إن هو إلا وحي يوحى. علمه
ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى ثم دنا فتدلي فكان قاب قوسين أو أدنى ثم دنا فتدلي فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحي إلى عبده ما أوحي ما كذب الفؤاد ما رئي أفتمرونه على ما يري ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ولقد رئيه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشي ما زيغ البصر وما طغي إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات
إذ يغشى السدرة ما يغشي ما زيغ البصر وما طغي لقد رئي من آيات ربه الكبر لقد رئي من آيات ربه الكبر. صدق